الشيخ معشوق الخزنوي من أبرز مشايخ الكرد المتنورين في سوريا، ولقب بعد اغتياله عام 2005 على يد الأجهزة الأمنية السورية بشيخ الشهداء. ولد الشيخ معشوق الخزنوي في قرية تل معروف التابعة لمدينة القامشلي عام 1958، وهو سليل عائلة كردية تعرف بالخزنوية نسبة إلى جده الشيخ أحمد الخزنوي الذي يعتبر من أبرز المرجعيات الدينية في تلك المنطقة. درس مبادئ العلوم الشرعية على يد والده الشيخ عز الدين وفي المعهد الشرعي الذي أسسه جده في تل معروف، إلى جانب دراسته النظامية في المدارس الرسمية. حصل على الليسانس من الجامعة الإسلامية بالمدينة المنورة، ونال درجة الماجستير في الدراسات الإسلامية من كلية الإمام الأوزاعي بلبنان عن أطروحته الأمن المعيشي في الإسلام، ثم شهادة الدكتوراه من الجامعة الإسلامية بباكستان فرع الأزهر الشريف، وله كتاب ومضات في ظلال التوحيد. عمل مدرسا وخطيبا في المساجد والمعاهد الشرعية، وأسس مركز أحياء السنة للدراسات الإسلامية في القامشلي، وشارك في العديد من المؤتمرات والندوات داخل البلاد وخارجها، وكان عضوا في عدد من اللجان والجمعيات الحقوقية والثقافية في سوريا وخارجها. لكنني أيضا حزين جدا لأن 20 ونيفا من شهدائنا مرت عليهم سنة على حياتهم ولم تحتفل أمتهم بحياتهم. إن الحقوق أيها الإخوة لا يتصدق بها أحد، إنما الحقوق تؤخذ بالقوة. دماء الشهداء يجب أن تكون قطراتهم سقيا لشتلات حقوقكم. لن نسمح بعد اليوم أن تنسوا شهداءكم. مشى الشيخ معشوق الخزنوي على خطى المشايخ الوطنيين البارزين كالقاضي محمد والشيخ سعيد بيران، فكان يعمل على تحرير العقول والنفوس وفقا للشريعة الإسلامية، كما كان يعمل على تجديد الدين وإزالة الكثير من الشبهات التي تثار حول الحقوق في الإسلام، وبشكل خاص فيما يتعلق بحقوق الكرد، بالإضافة إلى إيصال القضية الكردية إلى الدول الغربية من خلال استضافة السفراء الأوروبيين والكثير من بعثاتهم ليطلعوا على الواقع الكردي في سوريا عن كثب. ودعا الخزنوي إلى الاعتراف بالهوية الكردية كثاني قومية في سوريا دستوريا، وتعزيز المشاركة الإدارية للمجتمع الكردي في سائر ميادين الحياة، والاعتراف باللغة والثقافة الكردية وتطويرها وتعزيزها، وتقديم كل من أجرم بحق الكرد إلى العدالة. وكان يقول: العرب والكرد يشكلان معا وحدة أخوية متكاملة ضمن النسيج السوري، ويتحملان معا واجب الدفاع عن وحدة التراب السوري وحضارته وإنجازاته عبر التاريخ. التف الشارع الكردي حول الخزنوي الذي حاز على ثقة وشعبية كبيرتين، لأنه كان يسعى لتوحيد الصف محتفظا بمسافة واحدة من جميع الأطراف السياسية الكردية، بالإضافة إلى أنه كان يحظى بمكانة متميزة في الوسط السوري السياسي والثقافي والديني، كونه من الشخصيات الإسلامية الكردية المتنورة والمهتمة بالشأن السوري العام. إننا عازمون أن نحيي من أمتموهم، وعازمون أن نبني ما هدمتموهم، وعازمون أن نعمر ما خربتموهم. نساؤنا سيلدن آلافا أمثال فرهاد، وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. تعرض الخزنوي للكثير من المضايقات، فمنع من الخطابة حينا، ومنع من السفر خارج البلاد أحيانا أخرى، وضاقت الأجهزة الأمنية به ذرعا، خاصة بعد نجاحه باستقطاب دولي ومحلي للقضية الكردية، وكذلك حشد الشارع الكردي. اختطف في دمشق في 10 من أيار عام 2005 بعد شهر من إلقائه خطابا جريئا في الذكرى السنوية الأولى لتأبين الشهيد فرهاد صبري، أحد شهداء انتفاضة الكرد في آذار عام 2004 في مدينة القامشلي.
وفي الأول من حزيران لعام 2005 أعلن عن اغتياله وعثر على جثمانه وعليها آثار التعذيب، وأكدت التقارير الحقوقية اختطافه واغتياله على يد الأجهزة الأمنية السورية. وشيع حوالي 500,000 كردي الخزنوي إلى مثواه الأخير في مدينة القامشلي. كان للشيخ معشوق الخزنوي تأثيرا بالغا على الشباب الكرد، وأصبحت أقواله في خطابه السابق الذكر شعارا للتظاهرات الكردية المناوئة للنظام السوري في وقت لاحق، ومنها: يجب أن نحول الموت إلى حياة، الحقوق لا توهب صدقة، إنما الحقوق تؤخذ بالقوة، وابصقوا في وجوه جلاديكم.